يا ست؟ ايش بساعدك؟ قالوا لي انه بالحي في واحد بيلحن. انا بلحن، ايش بدك تلحني؟ رولي حضرتك بتلحن لك ال chance. شفتي كيف بتصير تساقب؟ ايش بدك تلحني؟ كسرت اسرائيل. كسرة اسرائيل؟ Yes yes، كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، كسرت اسرائيل. وبدك تلحنيها؟ Yes yes. اف شغلتيني فكري، كيف بدي لحنها؟ وبعدين بدي لحنها هون او بدي اروح على غزة لحنها هونيك؟ Non non non، فيش لزوم تروح على غزة، بتلحنها هون. لايكي؟ وحزب الله عرف بقصتك؟ ايش خصه حزب الله؟ لانه كسرت اسرائيل وبدك تلحنيها، وهالشي بيعتبروه ساندي لاسرائيل. كيف ساندي لاسرائيل؟ ما الغنية بتقول كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، انكسرت اسرائيل قرمت الهبيل. غنية بدك تلحني غنية؟ My God، ايش صار لي ساعة من قلك؟ بس انا حداد يا ست. حداد؟ انا علون حداد، بلحن اكسجين، بلحن قصدير، بلحن تلحين كهرباء عادي. بتلحم؟ ايه بلحن، بس انا بخن بالنون، انا نعلم بالتلحين، حديد مجدول، حديد مسطح، حديد مزيبق، انا نالك بالتلحين. ليك يعني فكرك لو اخذتها تلحنها هالغنية عند ملحن كانت طلعت احلى؟ انا اذا بدي اعمل مطربة وبدي اقطفها بعزة بغزة، غزة هي الحدث والا ما الغنية تضرب. يلا please لحنها. يلا تكرن عيونك، عيدي وراي. Yes yes دو. كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، عيدي. يلا. كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة. شو؟ عزاوقك؟ I love I love، بدها تضرب، بدها تكسر الارض. يعني تنين؟ تنين، تلاتة، أربعة. Give me this. يلا. يلا جو. يلا. يلا. كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة. جو. كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، كسرت اسرائيل عبوابك يا غزة، وقلمرت الهبي.